جبنا لهن بروتين. لا لا تطلعين. رجعت. راح اسوي لها قفص ومن هنا افتحه حتى ما حد يدخل لها واسد عليها. هي ظنت تريد تبيض والله، لا تكرك ولا هم يحزنون ابد. البارحة واحد راسلني على بيضات اعرفه منا من النجف، قال اريد 10، قلت له تدلل بخدمتك. بعت بس بعدني ما اجاني، قلت له 3 ب1000. نزلي نزلي، قلت له 3 ب1000، 3 يعني يصيرن 9 بيضات ب3000 دينار. زين هو يريد 10، قلت له 12 بالعدلة، يصيرن 4000 مو؟ تعال مرقيبة، شوف مرقيبة، مرقيبة قاقي. طبعا قلت لكم البارحة، شفت البارحة، أولت البارحة سوق الجمعة، يعني سوق الطيور والدجاج، فلقيتها مرقيبة اشتريتها. بعد بقيت قاعد ما تدرون صايم ما اقدر اظل افتر والله. وناس جابوا امهات رقيبة بس ما لحقت عليهم، ما ادري كان اخذتشن والله. كنا نطلع هاي ونجيب مرقيبة، وجايبين امهات رقيبة بيض والله. شفت 2 مشتريهن، وواحدة سودة هماتين، وحمر لقيت، بس انا ردت بيضة وحدة وحصلنا وجبنا. البارحة جت تمطر، فخليت هاي، خليت الخبز اليابس، وخليت التمن. شوفوا عن المطر. لا وليش لا؟ يلا لهنا ونقطع شباب. السلام عليكم، رجعنا وياكم. جبت لهن هذا شباب، هذا بروتين. شوفوا طلع الذني حتى يسوون لمسة يد مرقيبة والديك بغضب. يلا اكلي. شباب بعنا الدجاجة البيضة بيوضة، بعناها حتى شنو ولد، حتى نجيب لنا وحدة مرقيبة سودة حلوة. يلا ها طلعي. نشوف بيضاتي هنا. هاي بيضة واحدة، هاي اصطناعية وهاي قديمة. غلفنا هذا. مثل ما قلت لكم. ما نريدش تكركين، ليش وليش تطلعين؟ اقفي، خلينا نشيل بيضتك. اقفي. انا اريدها هاي تكرك. هاي بيضة بيضت. يلا روحي. ايش قد ثقيلة وقوية. رب يومك. شلونكم شباب؟ طبعا الجو دا تمطر، مطر كلش قوي هنا عندنا بالنجف. شوفوا انا هنا يمهن واباوع خطية ذاك كتكوت مات. ونشيعه اليوم ونشيعه. وخر بغضب. ها بعد يرافيس. حتى ما بي شي، لا بي التهاب صرة، كل شي ما بي. يلا الى رحمة الله. شو تسوي؟ شو ظل عندنا؟ هذا هم يودع. شيل ما ماكل هذا. مرقيبة. مطر كلش قوي شباب. نظفنا هذا لأن فاض كلش فاض. نظفناه السطح، الدجاجات نقلناهن. شو تسوين؟ ذيك المرقيبة، ذيك الكاركة عندنا.